دابا غادي نديكم لتما وتشوفوا الطريقة باش يخرج الوالد العسل. السلام عليكم la famille، كنتمنى كاملين تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نديكم عند الوالد ونصوروا لكم احسن vlog. تبعوا معنا vlog، يلا peace. دابا يلا جينا الاورير باش نتقداو اللحم وال dessert باش. السلام عليكم سي مكران، المعزل المليح. ودابا راه تقدينا، يا سلام. دابا غنمشيو. طيب، هذا الخير هذا. هيا الطريق، هيا انا فين كاين الوالد ديالي. سير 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 ابا انيس، غير غير تسند، غير تسند الطاجين هذاك هو. طيب با غير الطاجين اللي مليح غصة كاينه. طيب با. ربي يرحمه. امين امين يا رب امين. اودي مش كاين الموت المنظر. شو واحد المنظر هنا صاوبو الوالد، صاوب يلا المنظر يقول كاين. الله يلا بصحتك. اسود صوبت كرا غير دابا ولا كرا ديكور غير هاد زيت. إيه ان شاء الله نسكن بالراكه غير. ياك مزيان، هو هذا كنتغطاو غير غير هادشي مكلي. هنا فين غناكلين مكلين. هنا. الله بلا والو. اش بان لك اخويا رشيد؟ مرحبا بك عندنا. هادشي لا راه الدار دارنا. لا هذاك شتي اودي راه خاص الشتا صاحبي، خصنا نزار والله، خصنا نزار. شوف انت جوج غير دابا. ايه غير نزار تفرقي غير. هو هذا كاين موت غير مشكل الطاجينارين كاون على با. اه. ها تستنى دي ياك. يا. الله يحفظك. نمشيو عند النحل. امس درتي الزوا. ايه شنو لكم؟ اش دوزت انا؟ راه دوزت انا ايامات انا مع الوالد، اقسم بالله الا دوزت الايامات، يا سلام. دابا غادي نديكم لتما وتشوفوا الطريقة باش يخرج الوالد العسل من السلة او الصندوق، وغادي تشوفوا كلشي في هذا الفيديو هذا. بقاو معنا. وراه لابس ديالو حتى هو هذاك راه الشيد. انا كشم الخير. كشم غان كشم. بسم الله. سير سير مالو تحل. واحد وليدي، ايوا الخير هادي واعر. ياك. هادر غتنقرا غير دير كشم تيزوا. كي داير شنو بيغي دا مسكين. ما كديش كاو هادي فوق. هو هذاك بزاف وراه كايطيب. دابا غنمشيو وغنرجعو نقصيو الطاجين ان شاء الله. ويا سلام والله الا احسن حاجة درناها اليوم، جينا عند الوالد اقسم بالله. سير سير سير. سنا حنا سنا غادي تيغان. غادي الا كان السلاح عندي السواق على حساب هادشي كلش كان دار سنت. صافي. دابا بالنسبة للنحل كيجمع لك ولا شي حاجة، كتهز هاد الرابوس هذا كيطلق هاد الدخان، والدخان راه كيخافوا من النحل. ودابا غادي نمشيو نحيدو العسل ان شاء الله من السلة ولا الصندوق، غنتبعو الوالد ديالنا. هذه هي الحرفة ديالو. خاصها الشتا، فاش كتكون الشتا كيكون الخير بزاف. راه تبارك الله الوالد كان عنده هذا الخير عامر بالنحل، عامر هذا الخير بالنحل. دابا فاش ما كتكونش الشتا بزاف والجفاف راه كيموتوا ليه، والله الا كيموتوا ليه. ودابا المهم قاتل مع الوقت وصافي. يلا تعلم السي رشيد، تعلم. عطية الباني والرابط هاكا طيبا. شو دابا النحلة غير خرجت دابا النحل بالسيد. اللهم بارك. سير سير سير. الخير هذاك هذايا. الخير. ضروري ميكل العلف ضروري. شوية ديال العلف كما قال لكم الوالد، حيتاش ما كاينش الخير، ما كايناش الطبيعة دابا وما كايناش الشتا. الراس مزيان على 4 ايام ولا 5 4 ايام كيحط 4 ايام تما المهم كيعاونوا به. والله في عاسني ميك. شوية سنيميك. يا. مزيان. تمنتها طبيعية 100%. الطريقة كيفاش غادي يحيد العسل. سيرو طيبة. بسم الله. الله. اما انت كيود المليح. المليح. سيرو حتى الوليد الله يسخر. الله الله الله. العسل ديال النحلة. اول مرة تشوفها رشيد بحال هكا، ياك؟ اي والله الا اول مرة نشوف انا بحال هادشي. بسم الله. تلعسك. على خير. بارك الله فيك. اللهم بارك. هو العسل، اللهم بارك. سير سير تيبا. شحال باش كتبيع الوالد الكيلو؟ هذا 11 لا. الشداي. 3 2600. الكيلو. ايه، تنتي كيلو. هو العادية 1600، 100 درهم. العادية سمنت؟ 100 درهم، 1600. 1600، 100 حراك. شكون تسمى إيه. تسن وقت اللي تيتشتات وراك تكا الحر direct. عرفت تبار 30 ثانية ولا دقيقة عاد الله راه داك الحر يلا. تحراك. تحرى صاحبي. قلت 3 من تختي كيوت، ولكن الشهادة أبصر ولا وراستا بزاف. هيا نحلة، هيا نحلة، جوج ثلاثة مسكين. شفت والو صاحبي. هذا خويا الحسين، هذاك هو الحسين ديالنا. هانيا كلشي مزيان؟ خويا رشيد. ها؟ ديديكاس خويا رشيد. ديديك كيهضر بي كيهضر فيها، كتحط لينا هادي، قال لنا قصيوها، كاين بزاف ما نقدرش نكمل. اجي. كريتها شوية عرفتي دابا. صور لي، صور. الله. اللهم بارك، الله الله. لا، الله الله الله. سير سير. قد عليها، قد عليها. انظروا انظروا. انا بغيت شوية والله. الله. جينا هذيك الطيبة. لاحظ الحسيمه. تاع الوالدين. شوف شوف، سلا سلا سلا. نيشان. مليح. تبارك الله، اللهم بارك. لا زلم، والله لا زلم صراحه. هذا تا بلديتا طيبة. انت وقت جاوبت انا. داري داوت انا كلشي طبيعي. عيتني جاوبت انا، نعم وقصري. مليح هذا والله مليح. شو قال بان الزيتون؟ طاع الزيتون تعطيك. الله بلا طاعلو بالله. القرعة. بسم الله. خد دابا الله يجعل البركه، غادي نمشيو بحالنا، ولا خاصو شي حاجة مرحبا. الوالد ياك راك كيف الله كنا خاصك راه ولا كاع. ايه مرحبا. الله والله مرحبا بالله. خاصو شي حاجة صيفط ليها في انستغرام، انا معاكم. ودابا غنمشيو لاوريد، الله يجعل البركه. Peace and love..